السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لو فرونسي افيك حياة. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا درس جديد واللي هو ديسكور ديريكت او ديسكور انديريكت. لا فراز نو شونج با. هذا الدرس مهم بزاف لان كنطبقوه في لا كومونيكاسيون، يعني في التواصل مع الاخرين، وكنطبقوه كذلك في الحياة اليومية، وكيستعملوه كتاب ومؤلفين في النغاسيون، يعني في السرد وفي الحكي. فيه قواعد كثيرة. ان شاء الله غنشوفوا بعض القواعد هنايا في هذا الفيديو، وبعض الاخر غنشوفوه ان شاء الله في السلسلة الجاية ديال لي فيديو اللي غادي نحط لكم وغادي تشوفوهم ان شاء الله. وكتقديم اولي غادي نبداو بتعاريف ديال الديسكور ديريكت وديال الديسكور انديريكت، وغنشوفوا امثله ديالهم كذلك باش نفرقوا بيناتهم، وغنشوفوا كذلك لي موديفيكاسيون ولي شونجمون منين ندوزو من ديسكور ديريكت لديسكور انديريكت. في البداية إن شاء الله غنشوفوا définition pour discours direct. Donc le discours direct, les paroles sont rapportées telles qu'elles sans être modifiées. C'est-à-dire discours direct هو خطاب مباشر، يعني كيقول واحد الشخص وكنعاودو حنايا بنفس الطريقة، يعني كنعاودوه كما هو، ما كنبدلو فيه حتى شي حاجه، ما كنغيرو فيه حتى شي حاجه، يعني كنقولوه بالنقطه وبالفاصله، يعني ما كنزيدو عليه ما كنقصو عليه. اذا هذا هو ديسكور ديريكت. غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديال لو ديسكور ديريكت، يعني المميزات ديالو. دونك اون remarque la présence des guillemets précédés de deux points et de verbes introducteurs comme demander ou répondre, dire. On peut également trouver des points d'interrogation ou d'exclamation. بمعنى لو ديسكور ديريكت معروف يعني كيكون مميز، كيكون بين قوسين، يعني هما هادو اللي بالاحمر، وكيكون مسبوق بجوج ديال النقط، يعني نقطتين ديال التفسير، وكيكون مسبوق كذلك بواحد الفعل تمهيدي، يعني الفيرب انتروديكتور. غالبا كيكون دوموندي يعني سأل او طلب، ريبوندر يعني رد، ودير يعني قال. اذا هادو كيكونوا معروفين في ديسكور ديريكت، كيكونوا مسبوقين بالديسكور ديريكت. او الديسكور ديريكت كيكونوا فيه علامات الترقيم، يعني غالبا كيكون فيه لي بوين دانتيروغاسيون يعني والبوين ديكسكلاماسيون، يعني ديال الاستفهام او التعجب، يعني كيف ما قال الشخص الكلام بالتعجب ديالو او بالاستفهام ديالو كنعاودوه كما هو. وباش نوضحوا الصوره اكثر ديال ديسكور ديريكت غنشوفوا اكزامبل. دونك لو دكتور ما دي vous avez des problèmes dans la gorge، يعني الطبيب قال لي عندكم مشاكل في الحنجره. لاحظوا معايا عاودت غير الكلام ديال الطبيب، يعني الخطاب المباشر ديال الطبيب اللي هو عندكم مشاكل في الحنجره. vous avez des problèmes dans la gorge. اذا هذا هو لو ديسكور ديريكت، ودائما كيكون بين قوسين، وكيكون مسبوق بنقطتين ديال التفسير، وكيكون مسبوق كذلك بفيرب انتروديكتور. لو فيرب انتروديكتور عندي هنا هو لو فيرب دير، ولكن هنا عندي فيرب دير او باسي، دونك ا دي. ودابا غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال ديسكور انديريكت، يعني الخطاب غير المباشر. دونك ديسكور انديريكت il rapporte les paroles en introduisant une subordonnée complétive. معنى ان الخطاب غير المباشر كيقول هذا الخطاب كيقول واحد الشخص، وكنعاودو حنايا نوصلوه ولكن بطريقه غير مباشره، يعني كنديروا فيه تعديلات، كندخلوا عليه مجموعه من لي موديفيكاسيون وكنوصلوه بطريقه غير مباشره. Donc, elle se caractérise par l'absence de guillemets ainsi que des points d'interrogation et d'exclamation. بمعنى كيكون غياب ديال لي غيومي هادوك بين قوسين كيتحيدوا حتى لي بوين، وكيتحيدوا علامات الترقيم، يعني علامه التعجب وعلامات الاستفهام، يعني كتكون فراز ديكلاراتيف، يعني فيها غير المعلومه فقط، يعني ما فيها لا تعجب ولا استفهام. On change les adjectifs, les pronoms personnels et possessifs ainsi que certains mots interrogatifs. donc لاحظوا معايا كنبدلوا بعض الصفات، وكنبدلوا كذلك حتى الضمير الشخصي، يعني البيرسونيل جو tu elle كنبدلوهم على حسب الكلام. ولي برونوم بوسيسيف يعني ضمائر الملكيه، وكنبدلوا كذلك حتى بعض الكلمات ديال الاستفهام.
وباش ناخدو فكرة على الشكل ديال ديسكور انديريكت غنشوفو ليكزامبل دو. Donc, le docteur m'a dit que j'avais des problèmes dans la gorge. C'est-à-dire, الطبيب قال لي بأنه لدي مشاكل في الحنجرة. إذن إلا لاحظتوا مزيان في هذا الشكل أني مبقيتش كنعاود الصيغة اللي تكلم بها الطبيب في الأول، وإنما غير ترجمت الكلام ديالو على نفسي. لاحظوا معايا، قال الطبيب بأنه. إذن هذه بأنه هي هذه كو اللي كاينه في الجمله. كو هي لا سيبوردوني qui complète le sens de verbe introducteur دي. يعني هاد كو كتكمل لي المعنى ديال الفعل قال. قال ماذا؟ قال بأنه لدي مشاكل في الحنجرة. إذن واضح. لاحظوا معايا بدلت حتى لو برونوم بيرسونيل. في الاول كانت vous avez لديكم مشاكل في الحنجرة، لديكم انتم، دابا ولات لدي انا. اذا بدلت لو برونوم بيرسونيل، كنت vous وليت دابا في جو. علاش؟ لاني كندوي على نفسي. ودابا غندوزو للمرحله الثانيه من الدرس، وهاد المرحله راه مهمه بزاف وكتبغي التركيز، لهذا ركزوا معايا مزيان باش تفهموها. السؤال المطروح عندي هو comment passer d'un discours direct au discours indirect. معنى كيفاش ندوز او نتحول من ديسكور ديريكت لديسكور انديريكت، ولكن بشرط المعنى يبقى كما هو، يعني ما يتبدلش عندي المعنى ديال الجمله، يعني لا فراز ne change pas. اذا قبل ما ندير هذه العمليه خصني نتاكد من واحد المساله ضروريه، يعني خصني ناسيستي عليها، اللي هي لو طون دو فيرب انتروديكتور. يعني اش من زمن كاين عندنا لو فيرب انتروديكتور؟ عندي جوج ديال الحوايج، سوا لو فيرب انتروديكتور او بريزون، سوا لو فيرب انتروديكتور او باسي. غنشوفوا البروميير كا اللي هو لو فيرب انتروديكتور au présent. Donc, lorsque le verbe introducteur est au présent, il n'y a pas de changement dans les temps des verbes ainsi que dans les indicateurs spatio-temporels lorsque du passage de discours direct au discours indirect. بمعنى ملي كيكون عندي لو فيرب انتروديكتور في البريزون ما كنديرو حتى شي شونجمون، يعني ما كنبدلو حتى شي حاجه. فاش؟ في لو طون دي فيرب، يعني الازمنه ديال الافعال اللي كيكونوا في ديسكور ديريكت، هذوك الازمنه ما كنبدلوهمش، كيبقى عندي نفس الزمان. يعني كيفما كان الزمن في لي فيرب ديال الديسكور ديريكت ما كيتبدلوش، وما كيتبدلوش عندنا كذلك لي زانديكاتور سباسيو تمبوريل، يعني ظروف المكان او ظروف الزمان حتى هما ما كيتبدلوش. يعني هاد جوج حوايج هما اللي ما كيتبدلوش عندنا، الازمنه ديال الافعال وظروف المكان وظروف الزمان، هادو ما كيتبدلوش. غادي نشوف واحد ليكزامبل باش توضح عندنا الفكره مزيان. اذا غادي ندوز من ديسكور ديريكت لديسكور انديريكت. لاحظوا معايا مزيان. Le professeur dit à ses élèves vous aurez un contrôle demain. الأستاذ كيقول الكلام ديالو غيكون عندكم امتحان غدا. لاحظوا معايا الفيرب انتروديكتور مزيان، ولاحظوا معايا لو طون ديالو. دونك لو طون ديال لو فيرب انتروديكتور هنا هو لو بريزون، يقول دي. اذا هذا لو فيرب انتروديكتور او بريزون. دابا غادي نشوفوا بين قوسين واش كاينين افعال ونشوفوا الازمنه ديالهم. دونك vous aurez، دونك هذا auxiliaire avoir au présent. Donc vous aurez c'est à la fin، دونك هذا auxiliaire avoir في البريزون. un contrôle demain، دونك لاحظوا معايا عندي هنايا un indicateur temporel demain. دونك غادي نمشيو نشوفوا ديسكور انديريكت، غنشوفوا واش هاد الجوج تبدلوا ولا لا. Donc, le professeur dit à ses élèves qu'ils auront un contrôle demain. الأستاذ كيقول للتلاميذ ديالو بأن لديهم امتحان غدا. إذا لاحظوا معايا الفيرب انتروديكتور بقى في نفس الزمن ديالو اللي هو
البريزون. مزيان. دونك لاحظوا معايا زدت هذيك كو بانه باش تكمل ليا لو سونس. ونشوفوا دابا ال اورو. دونك هنايا شنو تبدل غير الضمير، لان قبيله كان كيهضر مع التلاميذ مباشره كيقول لهم نتوما. دابا انا اللي كنوصل الهضره كنقول بانهم. اذا نشوفوا عندي اورون افيك او ان تي على فان. دونك هذا لوكسيليير افوار حتى هو في البريزون، يعني لو طون ديال لي فيرب ما تبدلش، وانما تبدل عندي غير الضمير. اذا تبدل غير الضمير هو اللي تبدل، وتبدل معاه هذا تبدل معاه لي تيرمينيزون ديال البريزون فقط. اذا بقى عندي نفس لو طون، بقى عندي لو بريزون. ان كونترول دوما. لاحظوا معايا لانديكاتور طومبوريل دوما بقات كيما هي، دوما. مزيان. دابا متفقين انه ما تبدل عندنا حتى شي حاجه. كان عندنا لو طون في البريزون في ديسكور ديريكت، بقى عنده نفسه البريزون في ديسكور انديريكت. كان عندنا دوما، بقات عندنا دوما. اذا ما تبدل حتى شي حاجه. ودابا غنشوفوا لو كان ديال لو فيرب انتروديكتور او باسي، يعني لو فيرب انتروديكتور في الماضي. Donc, lorsque le verbe introducteur est au passé, on applique des changements dans le temps des verbes, de la complétive et dans les indicateurs spatio-temporels. بمعنى ملي كيكون عندنا le verbe introducteur في الباسي كنديروا دي شونجمون، كنطبقوا تغييرات على الازمنه ديال الافعال اللي كيكونوا بين قوسين، يعني في ديسكور ديريكت. وكنبدلوا كذلك ظروف المكان وظروف الزمان. وباش نثبتوا المفاهيم ونفهموا هادشي اللي شفنا مزيان غنشوفوا اكزامبل. غنبداو بالاكزامبل ديال ديسكور ديريكت، ومن بعد غادي نتحولوا ليكزامبل ديال ديسكور انديريكت. غنبداو بالديسكور ديريكت. Le professeur a dit à ses élèves: vous aurez un contrôle demain. الأستاذ قال التلاميذ غيكون عندكم امتحان غدا. لاحظوا معايا مزيان لو فيرب انتروديكتور عندي هنايا سو فورم a dit، يعني في الباسي كومبوزي a auxiliaire avoir au présent plus le participe passé dit. donc a dit هو لو فيرب دير في الباسي كومبوزي. إذن كلنا متفقين باللي a dit في الباسي. مزيان. دابا غندوزو vous aurez. donc vous aurez اللي هي aurez avec e زيد à la fin هو l'auxiliaire avoir conjugué avec le pronom personnel vous في البريزون. demain هي l'indicateur temporel يعني ظرف الزمان. demain يعني غدا. إذن غنشوفو الديسكور انديريكت ونشوفو اشنو وقع. Le professeur a dit à ses élèves qu'elle aurait un contrôle le lendemain. الأستاذ قال التلاميذ ديالو بأنه غيكون عندهم امتحان غدا. لاحظوا معايا بلا لا فورم ادي بقات كما هي في الباسي كومبوزي. مزيان. تزادت واحد كو تمايا، كو يعني كيل تزادت تما، يعني كتعني بانه، يعني كتكمل لينا المعنى ديال ادي. شنو تبدل لينا؟ مازال تبدل الفيرب، تبدل لينا الفيرب افوار وتبدلت لينا معاه حتى il. دونك كانت عندنا vous aurez ولات عندنا il aurait. دونك vous بدلناها ب elle avec s à la fin يعني pronom personnel pluriel. il aurait ولات عندنا le verbe avoir conjugué à l'imparfait avec a et ont à la fin، يعني مبقاش عندنا في البريزون ولا في l'imparfait. وتبدل عندنا لانديكاتور temporel demain ولا le lendemain. اذا هنا ولات عندنا ثلاثه ديال الحوايج هما اللي متبدلين. تبدل عندنا البرونوم بيرسونيل فو ولا il avec s، وتبدل عندنا لوكسيليير افوار كان في البريزون ولا في l'imparfait، وتبدل عندنا لانديكاتور temporel demain ولا le lendemain. اذا هادو هما لي شونجمون، 3 شونجمون اللي تبدلوا لينا. علاش؟ حيت لو فيرب انتروديكتور كاين في الباسي، اذا هو اللي عطانا الحق باش نديرو هاد لي شونجمون. غنبداو بلي موديفيكاسيون دو طون. اول حاجه هاد لي موديفيكاسيون ديال لي طون كيكونوا ثابتين، اذا خصهم يتحفظوا باش نعقلوا عليهم.
اذا لاحظوا معايا الطابلو فيه جوج ديال الخانات. الخانه اللي على اليسار فيها ديسكور ديريكت، والخانه اللي على اليمين فيها ديسكور انديريكت. الكتابات اللي بالاصفر هادو لي طون فيربو، يعني الازمنه ديال الافعال. اذا غنشوفوا الازمنه ديال الافعال في ديسكور ديريكت، وغنشوفوا كيفاش تبدلوا ملي مشينا لديسكور انديريكت. اذا غنشوفوا زمان بزمان ونشرحوا مزيان. دونك لو بريزون دو لانديكاتيف، يعني ملي كيكونوا عندنا الافعال اللي بين قوسين، كندوي على الافعال اللي كيكونوا دائما بين قوسين اللي كيكونوا في ديسكور ديريكت، لان الفيرب انتروديكتور راه هذا لا غبار عليه، دائما خصو يكون في الباسي باش يعطينا الحق في هذا الشونجمون. دونك لاحظوا معايا الا كان عندنا البريزون دو لانديكاتيف فراه غادي يكون عندنا لامبارفي في ديسكور ديريكت. دونك شوفوا ليكزامبل. سارة a dit je regarde la télé. Donc je regarde, donc regarde ou le verbe regarder conjugué au présent de l'indicatif. Donc في discours direct هذا. إلا مشينا للديسكور indirect غادي نلقاوه في l'imparfait. Donc لاحظوا l'exemple. Sarah a dit qu'elle regardait la télé. إذا لاحظوا معايا أنه تبدل عندي ولا عندي regarder avec a et t à la fin. دونك هذه لي تيرمينيزون دو لامبارفي. لاحظوا معايا حتى البرونوم بيرسونيل راه كيتبدل. اذا لاحظوا معايا في الاول كانت عندي جو لان ساره هي اللي بنفسها كدوي، جو ريغارد لا تيلي، انا كنشاهد التلفاز. ولكن في ديسكور انديريكت يعني انا ولا شي واحد اللي وصل الهضره غيدوي عليها هي. دونك ساره ادي كاين ريغاردي لا تيلي، بانها هي التي تشاهد التلفاز. اذا واضحه. اذا الا كنا في البريزون دو لانديكاتيف فراه غيكون عندنا لامبارفي ديسكور انديريكت. مزيان. دابا غنشوفوا لو طون الثاني اللي هو لو باسي كومبوزي و الباسي سامبل. الا كان عندنا في ديسكور ديريكت لو باسي سامبل اولا الباسي كومبوزي فراه غادي نتحولوا لديسكور انديريكت يولي عندنا البليسكو بارفي. اذا لاحظوا معايا ليكزامبل. لونفو ا دي جي فيني مي دوفوار. هذا في الديسكور ديريكت جي فيني. دونك جي فيني هي في الباسي كومبوزي. دونك شوفوا في الديسكور انديريكت l'enfant a dit qu'il avait fini ses devoirs. دونك بلاص عندي avait fini. دونك avait fini راه بليسكو بارفي. لاحظوا كذلك لو برونوم بيرسونيل راه حتى هو كيتبدل، كان عندي جو ولا il. دونك غادي ندوزو لامبيراتيف. الا كان عندنا ديسكور ديريكت فيه لامبيراتيف، فاذا تحولنا لديسكور انديريكت غيولي عندنا دو بليس لانفينيتيف. البريبوزيسيون دو كنزيدوها وكنديروا لانفينيتيف ديال لو فيرب، يعني كنمشيو نشوفوا لو فيرب وكنرجعوه للانفينيتيف وكنخليوه كنديروا دو بليس لانفينيتيف. لاحظوا معايا ليكزامبل. جو لوي دي فايي. هذا امبيراتيف امر. كان عندنا الامر. اذا في ديسكور انديريكت كنديروا جو لوي دي ديالي، قلت ليه باش يمشي ديالي. دونك ولات عندي دو بليس الي. الي راه هو كان عندنا في الاول فا على شكل فا لانه في الامبيراتيف. دابا في الانفينيتيف غيولي الي. مزيان. دابا غنشوفوا الفيتور. elle disait je visiterai la France. donc visiterai راه هو الفيرب visiter au futur في ديسكور ديريكت. الا مشينا للديسكور انديريكت غيولي عندنا في الكونديسيونيل بريزون. لاحظوا معايا اش غيولي. elle disait qu'il visiterait la France. donc visiterait avec RAIT. donc هذا كونديسيونيل بريزون. دابا الا مشينا للفيتور انتيريور، الا كانوا عندنا الافعال مصرفه في الفيتور انتيريور في الديسكور ديريكت، الا بغينا نتحولوا للديسكور انتيريكت خصنا ضروري نحولوها للكونديسيونيل باسي. لاحظوا معايا ليكزامبل. nous aurons bientôt terminé la leçon nous a dit le professeur. دونك هنايا راه لو فيرب انتروديكتور جا في الاخير ديال الديسكور، غيولي كونديسيونيل باسي ديسكور انديريكت.
le professeur nous a dit que nous aurions bientôt terminé la leçon. لاحظوا معايا auront terminé. هذا le verbe terminer conjugué au futur intérieur. وفي الكونديسيونيل باسي في discours indirect ولا aurions terminé لأنه في الكونديسيونيل باسي. هادو هما لي شونجمون البرينسيبال اللي كنشوفو بزاف لأن كاينين بزاف ديال لي طون ولكن هادو هما البرينسيبال. ودابا غنشوفو لي موديفيكاسيون دي زانديكاتور دو طون. إذا غنشوفو التغييرات اللي كيوقعوا لينا في ظروف الزمن. إذا كيف العادة عندي طابلو فيه جوج ديال الخانات ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت. لاحظوا معايا الا كانت عندي aujourd'hui في ديسكور ديريكت فراه غتولي ce jour-là في ديسكور انديريكت. إذا غنشوفو ليكزامبل il a dit on a beaucoup des exercices aujourd'hui. Discours indirect il a dit qu'on avait beaucoup des exercices ce jour-là. Donc إلا كانت عندي aujourd'hui فراه غتولي ce jour-là. دابا غنشوفو demain. إلا كانت عندي demain في ديسكور ديريكت فراه غتولي لو لوندومان في ديسكور انديريكت. شوفوا ليكزامبل Sarah a dit je reviendrai demain. Donc في ديسكور indirect Sarah dit qu'elle reviendrait le lendemain. دابا غنشوفو hier. إلا كان عندنا hier في ديسكور ديريكت فراه غتولي la veille في ديسكور indirect. Donc شوفوا l'exemple elle m'a dit je l'ai acheté hier. Discours indirect elle m'a dit qu'elle les avait acheté la veille. Donc إلا كانت hier راه تولي la veille في discours indirect. وأخيرا غنشوفوا l'exemple الأخير هو إذا كانت عندي prochain في discours direct غتولي suivant في discours indirect. كاين ça dépend الكلمه اللي عندنا يعني سوا لو جور سوا اني سوا لاندي سوا موا سوا فوندردي سامودي على حسب شنو عندنا. دونك كنقولوا بروشان يعني القادم بروشان ديسكور ديريكت. ديسكور انديريكت كتولي سويفون. لاحظوا معايا ليكزامبل mon frère m'a dit j'aurai mon bac l'année prochaine. لاحظوا معايا ديسكور انديريكت mon frère m'a dit qu'il aurait son bac l'année suivante. Donc كانت prochaine ولات suivante. لاحظوا معايا واحد المسألة أخرى هنايا عندي adjectif possessif كان عندي mon ولا son يعني هذا يعني ضمير الملكية كان عندي mon يعني شي حاجة ديالي ولات son يعني شي حاجة ديالو هو. دونك الباك ديالي ولا الباك ديالو. دونك هنايا تبدل عندنا حتى البرونوم بوسيسيف لان لي شونجمون كثار وكنا ذكرناهم كلهم في يعني اللي كيتبدلوا ذكرناه كامل في التعاريف. هنايا عطينا غير كيلكو موديفيكاسيون. دابا غنشوفوا لي موديفيكاسيون دي زادجيكتيف ديمونستراتيف. دونك كيف العاده عندي طابلو فيه جوج ديال الخانات اللي كتبين ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت. دائما اذا كان عندي adjectif démonstratif plus groupe nominal في ديسكور ديريكت غيولي ديسكور indirect adjectif démonstratif plus groupe nominal plus la. لاحظوا معايا l'exemple elle demanda combien coûtait cette robe. إذا cette راه هي l'adjectif démonstratif donc cette ce. إذا هادو les adjectifs démonstratifs plus le groupe nominal اللي هو robe. شوفوا شنو غادي يولي في ديسكور indirect elle demanda combien coûtait cette robe là. إذا زدنا هذيك لا في الآخر. دونك لاحظوا l'exemple الثاني il a dit j'ai beaucoup de travail ce matin. j'ai beaucoup de travail ce matin يعني هاد الصباح. إذا غادي يولي في ديسكور indirect il a dit qu'il avait beaucoup de travail ce matin là في هاد الصباح هذا.
ce matin là إذا زدنا ديك لا. exemple الأخير elle m'a dit je vais lire 6 livres. هاد الكتب سي دونك سي هي l'adjectif démonstratif groupe nominal هو livre. donc في discours indirect سيولي il m'a dit qu'il allait lire 6 livres là. هاد الكتب هادو. إذن هذا هو الشونجمون اللي كيكون عندنا في لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. دونك لي زادجيكتيف ديمونستراتيف بليس جروب نومينال في ديسكور ديريكت يولي لي زادجيكتيف ديمونستراتيف بليس جروب نومينال بليس لا. Donc attention, les adverbes et les adjectifs interrogatifs restent invariables. لاحظوا معايا pourquoi, combien, comment, avec qui هادو ce sont des adjectifs ديال l'interrogatif يعني صفات ديال الاستفهام. pourquoi يعني لماذا، combien كم، comment كيفاش، avec qui مع من. اذا هادو يعني كنستعملوهم باش نطرحوا السؤال. هادو ما كيتبدلوش عندنا ملي كنتحولوا من ديسكور ديريكت لديسكور ان. كتبتوا المفاهيم غنشوفوا اكزرسيس. لانتيغي من هاد الاكزرسيس هو نتحولوا من ديسكور ديريكت لديسكور انديريكت، ولكن خصنا نردوا البال لي شونجمون ديال لي طون فيربو ou les indicateurs spatio-temporels. Donc, غنقرا la question. Transformez ces phrases suivantes du discours direct au discours indirect. Donc, la phrase 1. Il a dit, j'ai fait un long chemin. La phrase B. Maman a dit, nous achèterons des légumes pour le super. La phrase C. Je lui avais dit, ne sois pas coléreux. La phrase D. Elle a dit à sa fille, il faut être patiente. La suite des phrases, donc, la phrase E, il m'a dit, je te souhaite un joyeux anniversaire. La phrase F, le directeur a dit, cette chaise est confortable. La phrase G, il a dit, cet ordinateur m'a mis en colère. La phrase B, le professeur a dit, les élèves travaillent mieux ce matin. D'abord, نشوفوا la réponse. Donc, la phrase A, il a dit, j'ai fait un long chemin. Donc, لاحظوا معايا أول حاجة غادي نشوف هو le temps ديال le verbe introducteur. Donc, le verbe introducteur عندي في la phrase هو le verbe dire. Donc, عندي sous forme a dit. Donc, a dit في le passé composé. Donc, عندي الحق ندير لي changements. غنشوف la réponse. Il a dit qu'il avait fait un long chemin. لاحظوا معايا في la phrase الأولى la phrase 1 في discours direct عندي j'ai fait. Donc le verbe faire عندي conjugué avec le pronom personnel je في le passé composé. Donc إلا عقلتو في الطابلو قلت إلا كان عندنا les verbes conjugués في le passé composé غادي يكونوا عندنا في discours direct في l'imparfait. هو اللي درنا في la réponse d'abord. Il a fait qu'il l'avait fait. Donc avait fait هو le verbe faire conjugué au plus que parfait. Donc غنشوفوا la phrase B. Maman a dit nous achèterons des légumes pour le super. لاحظوا معنا nous achèterons. Donc عندي achèterons هو le verbe acheter conjugué avec le pronom personnel ne. Donc ولكن عندنا هنايا في le futur. Donc RONS. Donc عندي les terminaisons ديال le futur. Donc le futur قلنا في الطابلو غيكون عندنا في discours indirect غيكون عندنا le conditionnel présent. Donc غادي نشوفوا la réponse. Donc maman a dit que nous achèterions. Donc عندنا achèterions avec RIONS هما les terminaisons ديال conditionnel présent du légume pour le super. غندوزو la phrase C. Je lui avais dit ne sois pas coléreux. لاحظوا معايا soit هو l'auxiliaire être conjugué à l'impératif. قلنا في الطابلو إلا كان عندنا l'impératif discours direct فراه غادي يكون de plus l'infinitif de verbe في discours indirect. لاحظوا معايا la réponse. Je lui avais dit de ne pas être coléreux. donc لاحظوا معايا de plus être. إذا طبقنا القاعدة هنايا.
La phrase D, elle a dit à sa fille, il faut être patiente. لاحظوا معايا faut, donc il faut, donc faut هو le verbe falloir conjugué avec elle, le pronom personnel elle, au présent. قلنا إلا كان عندنا البريزون راه غادي تحول l'imparfait. لاحظوا معايا la réponse, elle a dit à sa fille qu'il fallait être patiente. Donc fallait avec a été هو le verbe falloir conjugué à l'imparfait. La phrase E, il m'a dit je te souhaite un joyeux anniversaire. لاحظوا معايا je te souhaite, donc souhaite هو le verbe souhaiter conjugué au présent, donc غادي نحولوه l'imparfait, donc غيولي souhaiter avec a été à la fin. لاحظوا معايا كانت عندي je te donc ولات عندنا qu'il me لانه كيهضر معايا. اذا هنايا بدلنا البرونوم بيرسونيل je ولات il وبدلنا te ولات me. Donc la phrase F, le directeur a dit cette chaise est confortable. لاحظوا معايا la réponse, le directeur a dit que cette chaise là était confortable. Donc il y a deux changements. عندي cette chaise, donc عندي un adjectif démonstratif cette, donc غيولي cette chaise là. Donc عندي est هو l'auxiliaire être conjugué au présent غيولي conjugué à l'imparfait غيولي était. Rendons la phrase G, il a dit cet ordinateur m'a mis en colère. لاحظوا معايا عندي حتى هنايا changement, عندي la même chose, عندي هنا adjectif administratif. Donc il a dit que cet ordinateur là l'avait mis en colère. Donc ما لانه كان كيهضر على راسو ما ولات لا لافي. لاحظوا معايا كانت عندي هنايا l'auxiliaire avoir au présent. دابا رديناها l'auxiliaire avoir conjugué à l'imparfait ولات avait. Donc la phrase 1, le professeur a dit les élèves travaillent mieux ce matin. ولات le professeur a dit que les élèves travaillaient mieux ce matin là. Donc لاحظوا معايا عندي deux changements. عندي le verbe travailler au présent ولا le verbe travailler في l'imparfait. Donc ولا عندي travailler avec a et ont à la fin. وكانت عندي ce matin là كانت عندي ce matin ولات ce matin là. Donc عندي indicateur temporel matin وعندي قدامها ce, donc عندها adjectif démonstratif ولا ce matin. هنا نكونوا سالينا لا فيديو وتخطينا الشق الأصعب من الدرس. نتمنى تكونوا استفدتوا ولو القليل من القواعد اللي شفنا في هذا لا فيديو، ونتمنى تعاودوا لا فيديو مره وجوج باش تفهموا مزيان لي موديفيكاسيون اللي شفنا وتسجلوهم وتحفظوهم باش تسهلوا الباساج من ديسكور ديريكت لديسكور انديريكت وما يبقاش عندكم فيه المشكل. وتابعوا السلسله ديال لي فيديو اللي غادي نحط لكم لان فيها التكمله ديال هذا الدرس وغنشوفوا لي تيب دو فراز وكيفاش نتعاملوا معاهم لورسك دو باساج من الديسكور ديريكت للديسكور انديريكت. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتمنى لكم النجاح والتوفيق